أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على اللهم صل اللهم بارك الحمد لله زرع في قلوب المؤمنين الخشية والوجل. أحمده سبحانه وأشكره في حال الغنى والوسن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نزع بالقرآن عن الصدور السآمة والملل. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله حث على التفاؤل والأمل، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين نصروا الدين وقت الرخاء والأمر الجلل. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وصف بليغ ومرتبة سنية لقلوب عبر عنها القرآن ووسمها بأنها قلوب وجلة ملأ الإيمان حناياها، وذلل الخضوع لربها أركانها، فسمت جلالا وارتقت ذكرا، وزكاها الرب ثناء ومآلا. ولا يخلو مؤمن من حالات وجل استشعرها إثر سماع موعظة وآيات من كتاب الله، أشرق معها قلبه واقشعر جلده وحلقت روحه في الملكوت الأعلى. هذه القلوب الوجلة هي التي تتذوق حلاوة الإيمان وتتلذذ بالطاعة وتصد مسالب الفتن والشك
وتسلم من العلل القلبية. وأولو الأحلام والنهى يتطلعون إلى بلوغ المراتب العلى، ووجل القلب الذي هو الخوف مع التعظيم من أخص صفات المؤمنين. ومن أجل أسباب وجل القلوب لهج اللسان بذكر الله، فبه تطيب القلوب وتصلح الأبدان وتزكو النفوس وتحلو المناجاة. قال الله تعالى: وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم لأنهم إذا ذكروا تذكروا، وإذا وعظوا اتعظوا، وإذا خوفوا خافوا. ومن أعظم الذكر تلاوة كتاب الله والتغني بآياته. قال الله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. فمن أقبل على كتاب الله وشرح له صدره وعاش في رحابه لان قلبه ووجل فؤاده وأورثه خشية وحياء من الله وزاد إيمانه. كيف نطمع في حياة القلب ووجله وخشيته إن ملأناه بما يحول بينه وبين الانتفاع بالموعظة من ربه؟ قال الله تعالى: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. فإن لم تجد قلبك عند القرآن فأين تجده؟ إن لم تجد أثر الموعظة والقرآن في قلبك ففتش في السبب وعالج المرض. قال الله تعالى: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. ومن أسباب وجل القلوب تعظيم شعائر الله وتعظيمها من تعظيم أمر الله سبحانه، فكل ما عظمه الله ورسوله فهو عظيم، وتعظيمه علامة صلاح القلب. قال الله تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أورث الله من عظم شعائره التقوى في قلبه، فالتعظيم إنما نشأ عن وجل القلب من الله ومحبته سبحانه. ومن أسباب وجل القلب جعله وعاء من أوعية العلم الموصل إلى الله المقتضي معرفة الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. قال الله تعالى: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. ولما كان علم النبي صلى الله عليه وسلم بربه أكمل العلم كان أشد الناس خشية منه سبحانه. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومن أسباب وجل القلب عدم الغفلة عن التوبة وتعاهد الاستغفار وسرعة الأوبة، إذ لا يتأتى وجل القلب إلا من هذه الأمور المطهرة له. فأنى لقلب مريض أن يوجل، وأنى لقلب غافل أن يخشع. قال الله تعالى: إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. وقال: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. بذل المعروف، تعود العطاء، تنوع الإحسان مما يلين القلب ويكسبه الوجل والخشية والرقة. شكا رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه، فقال له: إن أردت أن يلين قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم. الإكثار من ذكر الموت ودوام الاستعداد له يذكر الآخرة ويحيي القلب من موته ويوقظه من غفلته. قال الله تعالى: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فمن تعاهد قلبه
وصدق مع الله هداه الله سبل الجنة وثبته على الصراط. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وأولو الأبصار يتعاهدون قلوبهم، فالقلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء سبحانه. وفي الحديث: إنما سمي القلب من تقلبه، إنما مثل القلب مثل ريشة في الفلاة تعلقت في أصل شجرة يقلبها الريح ظهرا لبطن. رواه أحمد. لقد خشي من تقلب القلب أعلم الناس بالله، فكان دائم الدعاء بثبات قلبه صلوات الله وسلامه عليه: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فما شأن غيره من الناس؟ وإذا وفق الله عبده ليكون أهلا لوجل القلب ولتقواه فسوف يقطف ثمار ذلك ويجنيها بردا وسلاما. فمن ثمرات الوجل في القلب طيب الحياة في الدارين، فإن هؤلاء يقولون يوم القيامة: إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. ولو لم يكن من ثمار وجل القلب إلا التلذذ بمناجاة الله والأنس بالله لكان أعظم ما يظفر به ويفرح. قال الله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. لما آثروا حلاوة الراحة أورثهم الله حلاوة طاعته ولذة مناجاته. قال الله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ومن ثمرات وجل القلب الدفع بصاحبه إلى المسارعة في الخيرات وإجابة الدعوات. لما دعا زكريا ربه: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، قال الله تعالى: فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وبالقدر الذي يقوم في القلب من الوجل والخشية يكون الأمان من الفتن والشهوات ويحبب الله إليه الإيمان ويزينه في قلبه. كما أن صاحب هذا القلب ليس من شأنه أن يسلك سبيل المفسدين بل هو مأمون الجانب ويسهم في أمن المجتمع. فالمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وهذا هو المعنى الذي جسده أحد ابني آدم: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.